إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة الطيور. موضوع اليوم سيكون حول طيور الزبرة. سنتحدث عن سبب نتف زوج الزبرة لريش الفراخ وحل لهذه المشكلة. لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. نتف ريش الفراخ بنسبة كبيرة يكون من الذكر، ولكن في بعض الأحيان الأنثى هي أيضا من تقوم بنتف ريش فراخها، وبعض المرات الذكر يقوم بنتف ريش الأنثى، وأيضا الأنثى قد تقوم بنتف ريش الذكر. والآن سنتعرف على الأسباب التي تجعل طيور الزبرة تنتف ريش بعضها البعض. أول سبب وهو نقص نسبة الكالسيوم عند زوج الزبرة. نقص نسبة الكالسيوم تؤدي بالذكر أو الأنثى إلى نتف ريش بعضها البعض أو نتف ريش فراخها، لذا وجب تقديم عظم الحبار بشكل دائم في القفص، وتقديم بيض المسلوق به بالقشرة مرتين في الأسبوع لكي نزود زوج الزبرة بالكالسيوم الكافي. السبب الثاني وهو أن زوج الزبرة يقوم بنتف ريش فراخه ويقوم بحملها إلى العش لبناء العش بها، فعنده خروج الفراخ من العش تقريبا في يوم 25 أو 26 يوم يجهز زوج الزبرة لبناء العش والتزاوج مرة أخرى، وإذ لم يجد مواد التحشيش سيقوم بنتف ريش فراخه وبناء بها العش، لذا وجب تقديم مواد التحشيش لكي لا يقوم الزوج بهذا السلوك. السبب الثالث الذي يجعل طيور الزبرة تنتف ريش فراخها وهو أن الفراخ عندما تخرج من العش هنا يحضر الزوج للتزاوج مرة أخرى، فيقوم بضرب الفراخ وإخراجهم من العش. وهنا أخي الكريم وجب عليك فطام الفراخ وعزلهم عن الأبوين، لأن الكثير من لا يقوم بعزل الفراخ، وهذا خطأ. عند فطام الفراخ وتتأكد بأن الفراخ تعتمد على نفسها، هنا أخي الكريم تقوم بفطامها لكي تتجنب ضرب زوج الزبرة لهذه الفراخ. وإذ لم يحن موعد فطام الفراخ بعد، وتتأكد بأن الذكر هو من يقوم بضرب الفراخ، تقوم بفصل الذكر عن الأنثى وتترك الأنثى وحدها هي من تقوم بإطعام الفراخ حتى يحين موعد الفطام. كانت هذه هي الأسباب الثلاث الرئيسية لنتف زوج الزبرة لريش فراخها. أتمنى أنكم استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم.